c'est la culture. رسات جرحت سام غفاس مغلين إلى مزقين كان الجرة فور نبريد الجرة بويت مثل نضمن ديت المزيق إلا كويات الصغرن الدويات قبيلة راه تفكاد الجدرميين وين يفغنا ذا عقل سرسالة دوتين ويموت ويبليس شحال إلا ندي عيبانن اسميد الجرة فرنسا غير والدين نغجوه دين غفد من زير تاع عزيز تدن قادي بوجيجين إلا قال عيش كيف غير شوية توحقان الجزائر نتا يساكو ديك صورة حزاري يون أنا بنو ذلو زيناتي يرقزني كنت خدمين ورتي تباردا وري اللي وراي خاصن أنا رنو غلي كوياتي مشطحن غدغرن غدغرن كل اللغة اللي جلستنا عندن يعني جنوثنا من كنين غير عدي سنيكسن الجزائر تمورتي الهادي فكتي مورا مدين زمرت عب شراويس خاسوري اللي ويخدمين تمورت ما تقيمة كاتو يقراتي دشمن يعطيك الصحة. طمس وقيل لا داخلش كلش ثلاثة سفرون كزرا كلش داخل. السلفي غير والناس تفلغ يغلي الطلاب اللي جانوك الهوايين وبرد ينسخان لا تروزون صرغاين يرتبارين باردان قبلا نرشا الصبلات في محقرانيت يلان لو الناس يزماغي لا سبع بوتي ساس يا المخيسيك تواليا تمازيغ نتايد الساس نتايد السباس الميتيد المكثير حذرتان توت يما سميت جرح تاساس جد ركز العاجل. لو الناس يموت الصرصاص تحزن دلع الناس حسنا ساكي مزيغن كرا كوني وياني يما سارت جرح تاساس غف الوحيد يسيموتن ورتيد تجي داخل دار ورتيد تجي ضم كاردون ورطو في داشي يخدم يغرى التاريخ الجدد يمزغني دي زوارن نغانا خليص صاصاني وانا نفشي داين نتصادف ردويت ما سواد يغلي صرصاص تمشطح رجويجن مشطح رجويجن مشي عرقي وكيني مشطح رجويجن على بنا الباد الشهر تفسيتي والناس يفغان كونجيا ودي ناس لا بياج يفغان كونجيا يفغان كونجيا ودي ناس لا بياج نغانتي قدر نو قدر بويا وري تفروري خداع فمزريك تاويا يغرى التاريخ الجدود مزوره غدلو كنيا يفو حرصص ديك باردان دلي بومباكنو ماشيه غلينا شحال المزيان جرحين تسوين الغاشيه في المزيق فكرة الغارة الهضر لا في غيتيا ربي يرحم الناس نتا دوايت ما سوي داك غيفتي ليا يغرى التاريخ الجدود مزوره غدلو كنيا يتساوي ند المثولي هضرات المعاني ومزيق ما كنا ديفهم يزوران كي ديفروريا اسمي ديال الكرا فرنسا غيخرجوا هدي كليا اسمي غير تحيا الجزائر ونفهمي الخبرات ونكزيستي لا ديليا يا عيام تمازيغ تيبت نتاع دار دي بيغتي فيها كنت في سيتابر كان تندايلو مازيغ ينضر ديك باردان تاع قيضه اللي خدم لنا ماغش فودار ماشي دا الجزائر الحيس تمسلا بغات نهضر ونحضر ونهار يرتاح يلا ماغش تيجي بالزو الدبلاير كبيت الحرقه راس الجزائر تنوضو يمكن نتسنى في الحقار تمازيغ تيدي نحيوم قرمون حضير راغي من غني على الزوفن دويات كسر صاص الشعبي كاسي وذشل يغلي وكشيش دايم مزيغ يشبي حسي دمن إما قيل لي بيغتي تمازيغ تين عزيزن فلاسي يغير وراش لي مشطح وجويجن الدبيان غيتاخد عسى في سيريد نقل آخر ما نحضر راغي من غير مريد ولا أجا درمي ويشجعلي نغير مصي نساء قرب نداري على الزوفن أنا ندخشيش الشرفع فكنا غير قاسن يغران يبغيش الدبل نتاع ونحضر والهار يرتاحي من غير بوز قال 12 كارطوش مزواري ونغدا خشيشه تفرعش ربي يصبري مويان مسني غريز ما باقاش اخر ما نحضر راني من غير باش دلكا رنا دا كارطوش ويسين غدا خشيشه كوسا ربي يصبري مويان مسني غريز من الغاثه الرشيد ما بخرن الزهت قريبا كارطوش ويسيا غدا خشيش بوغور سافين ربي يصبري مويان يخبر راني يابضن اخر ما نحضر راني من غير كي باماس اجا دربي ويسجعاني كضري جان صرصاص نغانا غير تسريمه تيساس كيس ما غيجاس دا مجاهد غاف المزيغ تاع ربي يصبر يماس تحاضر مقرطي نعم بدير تشاح قلت تواليش دو صميط يتفسوتي وهاد تفتاح انا احمد ربي نشكرت المزيغ تحيا الصح هذا النوع ديال مزيد